نيجي للبروجستاجين كونتنت. هو اصلا انا عندي دي الموليكيول بتاعه الكوليسترول اللي هو اللي بيبقى كل الستيرويد 6 هرمونز درايفد منه، فيها 27 كربون اتوم. والاهم النيوكليوس دي، النيوكليوس دي اسمها سايكلو بنتانو، ده البنتانو اللي هي الخمسه كربون، سايكلو بنتانو فينانيثرين رينج، ده اسمه فينانيثرين اللي هو الثلاثه بنزين رينجز اللي لازقين في بعض دول اسمهم فينانيثرين. لما نحط لهم بنتان جروب يبقى اسمها سايكلو بنتانو فينانيثرين. واسمها الثاني جونان نيوكليوس، جونان بس، جونان من جوناد يعني. لو خليت الستراكشر ده، شلت الكربون اتومز الزياده دي بديزموليز انزيم 2 في 2 في 2 بقت بروجسترون. البروجستيرون الاخضر ده عباره عن الجونان نيوكليوس والاربعه كربون اتومز. انا شايل كل بقى السايد تشينز، انا عايز اتكلم على الكربون اتومز بس. خلاص، في 21 كربون اتوم. لو شلت الاثنين دول بديزموليز تاني بقى اسمه اندروجين، لان هو بقى 19 كربون اتوم. يبقى الاندروجين عباره عن ايه؟ 19 كربون اتوم. اللي مخليه اندروجين هو الكربونه دي اللي هي 19. طب لو شلنا 19 رميناها بقى ايستروجين، اللي هي الكربونه 18 دي هي اللي خليته ايستروجين. 18 كربون اتوم جونان نيوكليوس ده اسمه ايستروجين. خلاص، يبقى الايستروجين فيه 18 كربونه معايا، وشلت الكربونه مين؟ الاندروجينيك اللي هي رقم 19. 19 دي بتتشال بانزيم مهم جدا اللي هو الاروماتيز انزيم. الاروماتيز انزيم ده خطر ومش موجود في كل التيشوز، قلنا موجود بس في الجرانيولوزا سيل اوف ذا اوفري، موجود في شويه فات سيلز، وموجود في البلاسينتا. الاروماتيز لما يشيل الكربونه سموه اروماتيز ليه؟ لان بيطلع ريحه، الريحه دي اللي هي سنت اوف وومن، الريحه بتاعت اللي بتطلع في المختبر دي، فسموه اروماتيز ليه اروما. والحاجه اللي لازم تفتكرها ان الفرق بين الراجل والست هي كربونه 19 دي. يعني شلت كربونه 19 بقى ايستروجين، خليت كربونه 19 بقى اندروجين معايا. طيب ازاي بقى عملوا البروجستاجين؟ البروجستاجين كونتنت اللي في البيل، البروجستيرون انفكتيف اورالي، وبالتالي عايزين نعمل، بس طبعا افكتيف بفاجينال او اي ام زي ما هنشوف دلوقتي. فانا دلوقتي عايز اعمل اورال بروجستاجين احطه في البيل. اجيب منين بقى؟ الريسيرش مشي في سكتين. اموديفاي البروجستيرون عشان ازود الاورال افكتفنس بتاعته. البروجستيرون اللي هو مين؟ ال 21 كربون اتوم. حلو كده. فالموديفيكيشن اللي حصل ان هم ابتدوا يحطوا عليه سايد كابرويت جروب، بندروكسيل جروب، مش عارف ايه. طلع ايه؟ طلع كومباوند اورالي ما هوش افكتيف قوي تو انهبت البيتيويتري، انما بارنترالي قوي جدا. وبالتالي بقى عندي بارنترال بروجستاجينز قويه، وعندي اورال بروجستاجينز من دول بس ضعيفه شويه، عشان كده مش مستعمله في الكونتراسبتيف بيلز. يا اما اخد الاندروجين نيوكليس، فاكرين كان فيها 19 كربون اتوم، هقوم واخد الكربون اتوم 19 اقوم مطيرها، مش دي اللي كانت بتعمل اندروجينيك افكت؟ شيلها يا عمي، بقى عندي دلوقتي 18 كربون اتوم استران نيوكليس. استران نيوكليس اللي هو كانه استروجين يعني، ونتج الاستران ديريفاتيفز اللي هم فيهم شويه استروجينيك اكشن، باقي فيهم بروجستروجينيك افكت وفيهم اندروجينيك افكت برضه، لان هي اصلا كانت نيوكليس بتاع التستوستيرون، فهي 19 نور تستوستيرون. ضعف اتنيويتد اندروجين بس عنده شويه اندروجينيك بوتنسي. الايستروجين افكت بتاعته دي ليها سايد افكتس، فقاموا عاملين ايه؟ قاموا جايبين كربونه 18 اللي هي كانت في الايستروجين العاديه. يعني انا هنا طيار ده الكربونه 19 طيرتها، لما طيرت 19 بقى ده استران نيوكليس. الاستران نيوكليس دي اقدر ان انا اطلع منها استران درايفد بروجستاجينز اللي هم النور اثينودرون، نور اثيستيرون، نور اثينودرون. خلوا بالكم ان كربونه 18 انا سايبها زي ما هي ايه، ما عملتش فيها حاجه، وبالتالي كل الكومباوندز دي فيها استروجينيك افكت اللي هو البامبا اللي فوق البينك، مع بروجستروجينيك افكت الاخضر، مع اندروجينيك افكت الازرق. يا اما اقوم جاي على كربونه 18 هتطلع سايد جروب كده، ما بقتش سايبه بقى زي هنا. كربونه 18 دي حصل لها اتشوهت، لما اتشوهت طلع لي كومباوندز تانية هنسميهم جونانز، لان انا ما اقدرش اقول على الكومباوند ده اللي فيه متشوهه كربونه 18 ما اقدرش اقول عليه استران، هقول عليه جونان. الجونان دول بقوا ازرق واخضر، فيهم اندروجينيك افكت وبروجستروجينيك افكت. وفقدت مين؟ فقدت الايستروجينيك افكت تماما. يبقى البروجستاجينز اللي عندي
الاول يعني ايه بروجستاجين؟ بروجستاجين يعني اي كومباوند ليه بروجستيرون ايفكت، ممكن يبقى ناتشورال وممكن يبقى سينثيتك. اللي سينثيتك بقى هو اللي اسمه بروجستين. يعني ايه الفرق بين كلمه بروجستاجين وبروجستين؟ بروجستاجين يبقى انا كل الكومباوندز اللي بتعمل بروجسترون ايفكت معايا منهم الناتشورال، انما البروجستينز لا، دول السينثيتك بس. الناتشورال اللي هم نون اورال بروجسترون، بس بروجسترون بيور بروجسترون، وده اللي بيستعمل في الاي في اف وفي البريجننسي. دي ار سيف، ممكن يبقوا اي ام او فاجينال، انما ما ينفعوش يبقوا اورال، اللي هم اليوتروجستان، البرونتوجست، البروجستيرون، السايكلوجست سبوزيتري، الكرينون، الاندوميترين، كل دولت بروجستيرون. طب السينثيتك بروجستينز عندي 3 منهم. واحد درايفد من البروجسترون، ودول سيف في البريجننسي لان هم جايين من بروجسترون، مفيش اندروجينيك افكت خالص. ودول اللي هم الريتور بروجسترون اللي هو الديدروجستيرون اللي هو الدوفاستون، او ال17 هيدروكسي بروجسترون ديريفيتيفز، وفي منهم اورال وفي منهم بارنترال، اللي هم الهيدروكسي بروجستيرون كابرويت او الميدروكسي بروجسترون اسيتيت او السايبروتيرون اسيتيت اللي هو الانتي اندروجين. يعني في وسط طبعا ما هم بيصنعوا بيطلع كومباوندز الافكت بتاعها قوي قوي في هرمون معين، فالسايبروتيرون اسيتيت بروجسترون ديريفيتيف وانتي اندروجينيك. يا اما ال 19 نور ستيرويدز، وال 19 نور ستيرويدز ار نوت سيف ان بريجننسي ولا يستعملوا. في منهم اللي درايفد من التستوستيرون اللي هم ال 19 نور درايفد من تستوستيرون، وكربونه 18 موجوده ما لعبناش فيها، ودول اللي هم النور اثيستيرون اسيتيت او انانثيت، ودول اللي هم البريمولات ان او بريمولات نور. يعني انتوا ساعات تستغربوا بريمولات ديبو بيستعمل في الحمل، البريمولات ديبو ده اللي هو البروجسترون كابرويت، انما البريمولات ان ده نور اثيستيرون، واحد درايفد من بروجسترون وواحد درايفد من اندروجين، وبالتالي واحد سيف ان بريجننسي وواحد مش سيف ان بريجننسي. خلاص؟ طيب، وطلع في ضمن التصنيع طلع لي ماده اللي هي التيبولون. التيبولون احنا عارفين طبعا ان دول استرانز فليهم استروجينيك افكت. التيبولون بقى فاضح الاستروجينيك افكت بتاعته قويه جدا، وبالتالي استعملوه كايستروجين ريبليسمنت، لان البروجستروجينيك افكت والاندروجينيك افكت بتاعته قليله والاستروجينيك افكت هي اللي عاليه قوي. انما النور اثيستيرون والنور اثينودرون دولت ايه؟ دولت كلهم اندروجينيك وبروجستروجينيك وايستروجينيك، الثلاثه موجودين افكتس بتاعتهم. يا اما جونان ديريفيتيفز، الجونان لما لعبت بقى في كربونه 18 وبوظتها فطلع لي منهم بقى حاجات ليفونورجسترال وديزوجسترال وجستودين ونورجستيميت، كل دول فيري سترونج بروجستروجينيك افكت، يعني كبروجستاجينز اقوى من الاستران ديريفيتيفز، وكاندروجينيك افكت يا اما زي دول يا اما قد يكونوا اعلى سنه او اقل سنه حسب الكومباوند يعني. يا اما طلع لي مادتين غراب جدا، واحد اللي هو الجسترينون. الجسترينون ده ملوش استروجينيك افكت لان هو درايفد من جونان، ليه انتي بروجستروجينيك افكت، انتي بروجستروجينيك، وطبعا اندروجينيك برضو لان هو زيه زي كل دول درايفد من اندروجين نيوكليس. والدينوجست، الدينوجست ده اللي هو الديناصور ده طلع عنده فيري بوتنت انتي بروليفراتيف وانتي انفلاماتوري افكت. انتي بروليفراتيف يعني ايه؟ يعني بروجستاجين قوي جدا جدا جدا، اقوى من كل دول، تمام؟ لانه بروجستيروجينيك، خلاص، بروجستاجين قوي وانتي انفلاماتوري افكت. والدريفاتيف اللي من السبايرونولاكتون دروسبيرينون ويك اند بروجستاجين ونون اندروجين. دي الخريطه بتاعه البروجستاجينز، وسهله جدا ان هي تتذاكر بعد ما تتفهم، قبل ما تتفهم استحاله حد يعرف يذاكرها.